الاميرات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير. جبرتونا اليوم جينا لهاد المنطقة ديال سيدي حسين انا والعائلة ديالي باش ندوزو هاد العشية هنايا، نتغداو هنايا ولا نعملو حتى ميريندا، المهم حسب المزاج ديال ماما. تقدر تقول في اي لحظة نوض زيدي يلا بحالنا. انا واحد المرة كنا خارجين غزال، واحد المرة كنا ماشيين عند العائلة وجدين العشاء ديالنا يعني باش نباتو معاهم، تعشينا صافي سالينا، قالت لنا نوضو زيدو يلا بحالنا زيد. تصوروا والله الا تلبست البيجامه ديالي وبغيت نعس، نعاس، عاد قالت لي صافي زيدي يلا. دابا حنتغداو، ما عرفناش واش نعملو ميريندا ولا نتغداو ونزيدو بحالنا. المهم اي حاجة عملناها خليها لكم. كيف ما كتشوفوا جبرتونا صافي تغدينا وسالينا وجينا نجلسوا هنايا في هاد الاجواء هذه صراحة مزيونه بزاف، واجواء بحال شي باديه يعني مزيونه، وكتكلمي وكتبعد على الجو ديال المدينة، وكتبعد على الجو ديال الطوموبيلات والازعاج وداكشي كامل، ومزيونه الصراحة. ادي لها وجهها، ادي لها راسها، ادي لها هنايا، اديها في عندك مص. هنايا كيف ما كتشوفوا تمتعنا بهاد الطبيعة الخلابه صراحة غزاله بزاف ومزيونه، وهبطنا لهاد البحيرة حتى هي مزيونه بزاف، بقينا شحال جالسين حداها وصافي قلنا غنمشيو بحالنا على حساب ماما مسكينه جاها البرد. صافي هنايا كيكون تسالى الفيديو، كنتمنى يعجبكم، واذا عجبكم ما تنساوش تضغطوا like. وبالنسبة للناس اللي باقي ما شافوش القناة ديالي لاول مرة، اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وشكرا على المشاهدة.